Bonjour tout le monde, j'espère que vous portez bien, ainsi vos parents, vos proches. J'espère aussi que le confinement ça se passe très bien chez vous. En fait, درت هاد la vidéo هادي pour répondre aux différentes questions que j'ai reçues. صوني بزاف ديال الرسائل من عندكم اللي كيطلبوا استفسارات على لي ماستر كلاس اللي كندير. دونك نبقاو مع الأسئلة. Concernant la question Lula, je propose trois formations, trois masterclass de différents angles. Lula, Microsoft Office, les outils bureautiques. Tania, il y a design graphique, il faut bien sûr, le photo retouching ou l'illustration. Ou Delta, concernant la création des sites web, toutes formes confondues. كما كنعرفوا كاملين هذا الوقت ديال الديجيتاليزاسيون alors que la transformation numérique خدات بلاصتها soit في القرايه soit في le milieu professionnel. Alors pour acquérir une compétence dans ce sens فراه غتشكل لك واحد la valeur ajoutée كبيره par rapport aux autres personnes اللي ما عندهمش. Et en plus de ça غادي تستافد من واحد السيرتيفيكات de fin de formation qui prouve bien sûr la compétence et qui prouve aussi que vous avez passé واحد 10 heures ou 12 heures ديال formation اللي تقدر تزيدها في السي في ديالك تقدر تدعمو بها. و en plus de ça bien sûr les logiciels اللي كنخدموا عليهم فراهم بايون وفمعايا غادي تستافدوا منهم فابور. الميزه اللي عندي انايا وما عندش الناس الاخرين سي كو انا ما كنليميتيش لو بينيفيسيير في واحد لا دوري اللي هي ديتيرميني مي باغ كونطخ كنعطي وقتو كنخليه وقت ما كملها سواء يكمل في شهر سواء يكمل في شهرين ما عنديش مشكل سواء يكمل في سيمانه الا كان مزروب ولا سميتو يعني ما كنليميتيش في واحد لا دوري اللي هي ديتيرميني كيف ما كيديروا دي سونتر دو فورماسيون اي تو. L'autre chose, c'est que la formation est 100% en ligne. يعني ما غتحتاجش ديبلاصات تدير ولا شي حاجه دونك من بلاصتك ما كاين لا عذاب لا والو غادي تقرا sauf que الا كان عندك دي بروبليم ولا شي حاجه راه après déconfinement ان شاء الله on pourrait travailler à domicile on pourrait s'arranger. والحاجه الثالثه هي la formation est 100% pratique دونك ما غاديش نبقى بريزونطي لك دي سلايد ولا شي حاجه غنخدمو directement sur logiciel. Ça veut dire que l'efficacité de l'apprentissage غادي تكون كبيره. L'emploi du temps كان fixé à nos bénéficiaires selon les disponibilités ديالنا بجوج. Ça veut dire ما كان ليميتيش واحد لا جوري اللي هي بريسي مثلا 2 heures par semaine ولا 4 heures par semaine الصباح ولا وسط النهار العشيه. بيان سور وقت ما لقينا وقت ما كانت عندنا لا بوسيبيليتي بجوج راه اون بوغي ترافايي و بيان ايفيدامون راه هذا غادي يعاوننا على ان القرايه غادي تكون مزيانه وغادي نكونوا مرتاحين بجوج و لو بروسيسوس ديال لو ترافاي غادي يكون ناجح بكل المقاييس ان شاء الله. How much هاد لا كيستيون هادي وصلتني بزاف دونك مايكروسوفت اوفيس يعني وورد اكسل باوربوينت اكسس اوتلوك فكان بروبوزيهم ا 400 درهم. جرافيك ديزاين يعني الفوتو ريتوشين فوتوشوب ا 500 درهم. وإلا بغيتي تزيد تعمق في الجرافيك ديزاين vous pouvez travailler aussi Illustrator à 400 dirhams supplémentaires. Et la création des sites web troisièmement à 1000 dirhams. Bien sûr هاد لي مونطون هادو راهم individuel يعني الا باغي تقرا بوحدك ما باغي براسك حتى شي واحد كون غير انا وياك في اللايف ديسكوتي معايا كيف ما بغيتي كون ليشانج كونستركتيف. Par contre, إلا جاوك هاد لي مونطون غاليين ولا شي حاجة راه vous pouvez travailler avec autre personne يعني تكونوا جوج par exemple تكونوا متفقين و راه vous pouvez bénéficier d'une réduction de 25% على la formation و تقدروا تخدموا بجوج في ان لايف واحد.
tous les moyens de paiement légal sont acceptés. Donc, soit تقدر تخلص en espèces, soit bien sûr en espèces après déconfinement, Inch'Allah. Soit par virement bancaire ou la versement bancaire, Visa ou la Mastercard, ou là à travers PayPal, il est عندك. كما قلنا قبل فلا فورماسيون راها 100% pratique. دونك ما غاديش نجلسو نقراو لا تيوري، غنخدمو ديريكتومون سور لوجيسيال. لا تيوري بيان سور ضروري، دونك غادي تكون او فور يا ميزور اورالمون كيف ما كنقولوا حديث ومغزو حنا خدامين في لوجيسيال وكنعطيك دي زانفورماسيون من هنا ومن لهيه. غنبداو بلي زوتي هما الاولين اي بوي غادي نتبعوهم لي بارامتر باش في الاخر اون فا كومبيني تو لي دو، يعني لي زوتي و لي بارامتر باش نخرجوا لا كرياتيفيتي ديالنا ان شاء الله. دونك وبهذا كنكونوا سالينا كاع لي كيسيون اللي تطرحوا عليا منهم اللي كانوا كيتعاودوا، فكنتمناو من الله سبحانه وتعالى انه يرفع علينا هذا الوباء باش نخرجوا سالمين غانمين ان شاء الله. رمضانكم مبارك وعيدكم مبارك. ابيانتو.